ودون يا جماعة شكل البايض بتاعنا بعد ما خلص. فانيلي صوص اللي هيتحل بيه. صباح الخير. النهارده هنعمل حاجة كده لذيذة وخفيفة وفي نفس الوقت تنفع بأي نوع من أنواع الفواكه. عندنا النهارده شوية تفاح، احنا شوية دول قطعناهم بالمنظر ده مكعبات. فأنا جهزت حلة حطيت فيها التفاح على نار عالية، وطبعا مع شوية سكر كده. بعد كده نبتدي أقلبهم. وده التفاح اللي بياكله جبه هنسبوتت الله ايفلن صغير هنكتة اتنين. هرملها شويه زبده على حسب الاحساس، انا ما بشتغلش بريسيبي، فهنقول دي انا هتاخد لها كيلو زبده والتانيه هتاخد لها نص كيلو زبده. طبعا التفاح من الحاجات اللي بيحبها جدا هي الكانيل او القرفه، فهندي شويه قرفه هنا كده شويه حلوين فرامين. وبعدين جبه هيشترك لنا بشويه فانيلي ونوريهم الفانيلي بتاعنا. كده هنبتدي نشتغل شويه الفانيليا اللي معانا دول، نحاول ننضفهم. ابتدي افتح الفانيلي، ودي فانيلي من نوع شويه كويس، هي كوبيه نستخلص الفانيلي بتاعها اللي فيها واحده واحده بالمنظر ده. وهي دي الفانيليا. طبعا مش هينفع اتحكم فيها بالجوانتي فبشتغلها بايدي. فيبقى عندنا ابل باي او معجون التفاح مع الباي والفانيلي كريم. وطبعا دي الفانيلي الاصليه مش البولفر اللي هي مثلا بودره او كده. ابتدي اخد شويه الفانيليا اللي انا جمعتهم، فهم دول الشويه اللي معايا، وابتدي ادي تقليبه عشان الفانيليا تروح مع الكانيل مع الزبده مع السكر. هنعمل لها فانيلي كريم على اليمه الثانيه. الفانيلي كريم هو برضو عباره عن الفانيليا اللي احنا خدناها مع سكر مع كريمه مضروبه في الخلاط. دلوقتي خليط التفاح اللي معايا ابتدى يتجانس وتكسر زي ما انتم شايفين، بس ما اتهراش قوي، ابتدى يخش في شكل المربى بس مش قوي. هنبتدي بعد كده نجيب الفورمر بتاعتنا، في كل فورم نحط بالكميه دي كده كويس جدا. وببتدي اطلع العجينه دي، هي عباره عن دقيق زبده سكر وممكن اخد كورن فليكس عليه، وابتدي اضربهم مع بعض لغايه اما يتجانسوا بالشكل دون، وافردهم على الباي بتاعي بالشكل ده. وطبعا احنا لما بندخلهم الفرن الخليط دون بيسيح وبيتحرق، يعني بياخد وش. ابتدي بعد كده انزل عليه في السيرب، والسيرب هو عباره عن جلوكوز، ما فيش ممكن تعملي سكر او تكتفي بكده. هو كده جاهز معايا. هبتدي ادخله الفرن على 180 درجة حرارة لمدة 22 دقيقة. ودون يا جماعة شكل البايض بتاعنا بعد ما خلص. ودون يا جماعة الفانيلي صوص اللي هيتحل بيه.